بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. في هاد la partie هادي غادي نوريكم ان شاء الله comment réussir son entretien sans avoir peur. غدوز l'entretien ديالك واخا يكون عندك ال niveau ديال ال français طايح ولا متوسط. ان شاء الله غنعطيك l'astuce باش دوزو tranquille. نعطيكم les étapes وغتفهموني. نبداو على بركة الله، على بركة الله. غادي نبريباريو l'entretien ديالنا في ربعه المراحل. L'astuce اللي غادي نقول لك باش تنجح في l'entretien تبع معايا وغادي نقولها. اربعة المراحل هي اللي غتوجد فيها l'entretien ديالك. D'accord. La première des choses, c'est préparez-vous. وجد، ما تخليش شي حاجة ما غفلتيش عليها. اول حاجة بعدا في préparez-vous هي maîtriser son CV. ال CV ديالك خصك تكون عارف اش كتبتي فيه، من التصويره حتى ال loisirs التحتانيه، sport ولا surfer sur internet، خصك تكون فاهمو ومديكورتيكيه كامل، ماشي انت غير جالس بحال الامانة وما عارفش حتى شنو كاتب. Donc خصك تكون فاهمو انت بعدا، même داكشي التكنيك اللي كاتب تكون فاهمو. بمعنى عندك مثلا expérience، درتي l'expérience مثلا في l'AutoCAD ولا درتي expérience في je sais pas quoi، خصك تكون فاهمها، حيت يقدر يسولك فيها ويقدر يكون ال domaine ديال ال recruteur ويزير معاك ويدخل معاك في ال détail ديالها. D'accord. Donc حيتاش ملي غتكون قدام ال recruteur tu dois le décortiquer, غديطايي et le mettre en avant face au recruteur. علاش خصك تفهمو مزيان ال CV ديالك، داكشي كامل اللي كاتب في ال CV ديالك خصك توجد ليه جمل مرتبطة مع بعضياتها باش تدوي فيه. Pour parler en aisance de son parcours. ملي يسولك على شي حاجة في ال parcours ديالك، علاش درتي هادي، كيفاش درتي هادي، مثلا علاش مثلا اختاريتي هاد l'institut ما اختاريتيش الاخرى، كيفاش درتي ال commerce، شنو جابك لهنا ال centre d'appel. Vous voyez. Donc انت خصك تكون فاهمو مزيان. هادي اول حاجة. La deuxième chose, c'est montrer au recruteur que vous voulez le poste et que vous êtes motivé. ملي غتكون جالس قدام ال recruteur خصك تبين ليه انك motivé، حيت pas mal de personnes كيمشي يدوز l'entretien بحال ما راشقاش ليه، طالع ليه الدم، مرعود. بشوية بشوية غيدوز كلشي غيدوز مزيان، غير بشوية. Donc déjà tu dois montrer que t'es motivé، يعني باغي، la volonté عندك كاينه. D'accord. Et la troisième chose, préparez-vous, montrez que vous avez pris le temps de se préparer et de se renseigner en ce qui concerne l'entreprise. هذيك الشركة اللي غتخدم فيها ولا ال centre d'appel اللي غتخدم فيه، بين لي انك مشيتي بحثتي عليه ال minimum de choses. ما عرفتي والو، غتجيب واحد نص ساعة قبل l'entretien ديالك وغتدخل لل centre d'appel وغتجلس وتسول الناس اللي كاينين تمايا. السلام عليكم خويا، عافاك، شحال وانت خدام هنايا، اشنو كيديروا، شنو صافي عندهم هنا هذا ال produit هذا، زيد شنو اخر، شحال هما خدامين هنايا، ايوا وال salaire كيفاش داير. تعرف كلشي، تعرف قبل ما تدخل، ماشي تدخل وانت ما عارف والو. غير يبدا يقول لك انت كتعرف les produits ديالنا، non je sais pas non، فهمتي؟ ماشي بحال دخلتي وانت فاهم شوية، عارف la société اش كدير، عارف شنو عندها les produits ديالها ولا les marchés اللي شاده. D'accord. Alors تاني حاجة غندوزو ليها هي ne mentez pas. هادي راه مهمة. هادي عندك في ال CV ديالك تبدا تكذب عليه، غتبدا تلصق وتزروط. اللي قالك شي حاجة oui je la connais، فهمتي؟ Si le recruteur découvre que vous mentez, Vous allez perdre toute crédibilité. صافي المصداقية مشات، ما يبقاش يصدق. Faites attention, s'il vous plaît. عندك شي حاجة في ال CV قولها، ما عندكش ما تزيد والو. لاش غتزيد؟ لاش غتكذب؟ Il va perdre confiance. قالك il va perdre confiance, il croira pas tout ce que lui avait raconté avant, qui pourtant était vrai. بمعنى واخا كاع تكون غير شي كذبه صغيره غتضرب لك على داك الشيء كله اللي درتي في الاول، وكله ما كذبتيش فيه، كله قلتي صحيح وما كذبتيش فيه، وحده غيكذب غتكذب كلشي، ما يبقاش يصدقك. Donc en mentant, si le recruteur s'en aperçoit, c'est terminé pour vous. صافي زيد ديك عاسير بحال هادشي، ما غيعيطوش لك وما غيقولوش لك، غيقول لك سير تنعيطو لك، ولكن ما غيعيطش لك. علاش؟ حيت حصلك كذبتي عليه. Donc s'il vous plaît خليك صريح، عندك شي حاجه قولها، ما عندكش اسيدي ما كنعرفش، non, je la connais pas, non, je sais pas la réponse. مالك؟ شنو غيقطع لك راسك؟ Soignez votre image, l'image ديالك. انت هادي راه واحد الدراسه داروها، قال لك l'énergie de la personne qui vous écoute est utilisée de la façon suivante. هذاك ال recruteur اللي كيسمع ليك، l'énergie ديالو، الطاقه اللي عنده في الذات ديالو، كيستعملها بهذه الطريقه: 55% de son énergie pour analyser votre apparence, 30, 30, 38% de l'énergie pour analyser vos gestes et seulement 7% de son énergie pour analyser vos propos. فهمني مزيان، قالك 55% ديال l'énergie ديالو، ديال الطاقه ديالو، كيستعملها غير باش يبقى يشوف فيك l'apparence، اشنو لابس، كيفاش كتعامل، les gestes، الطريقه باش كتتصرف معاه، واش جالس مزيان، وهادو هما l'apparence ديالك. 38% غير باش ي analyser les gestes ديالك، اللي يديك واش كتهضر بيهم، وجهك كيفاش داير، واش معبس، فهمتي، واش كتعرق، مالك، كيفاش كتعامل معاه، واش كتشوف في ال recruteur ولا لا. عاد باش 7% هداكشي اللي غيخرج من فمك، 7% وهي اللي كتعتمد على الهضره ديالك. Donc s'il vous plaît قول اللي بغيتي، ça n'attire que 7% de son attention. واخا تبقى دوي حتى الغدا راك attirer تي غير 7% من الطاقه ديالو. Donc انت داكشي اللي بقى 93% حاول انت تلعب عليها. Comment؟ قال لك اسيدي premièrement, bien choisir son tenue vestimentaire. لبس شي حاجه simple، ما تلبس بحال غادي للعرس لابس، surtout pour les centres d'appel، كندوي على centre d'appel بزاف. ما تلبسش complet، غادي لابس complet وكرافاطا، ما كتخدم في بنكه. Simple، لبس غير شي حاجه خفيفه، veste خفيفه، سروال جين عادي، صبيبيط يكون نقي ولا سبرديله عادي جدا، ولكن يكونوا نقيين. Les filles, la même chose، لبسي شي حاجه خفيف ظريف، voilée, sans voile، المهم كتكونوا عاديين. كيف تسولوني قالوا لي واش كيقدروا يخدموا المنقبات؟ انا فايت سولتني واحد الدريه، je crois pas. علاش؟ حيت الاغلبيه راكم عارفين خدامين مع فرنسا، كيخدموا اغلبيه مع فرنسا، ما يمكنش ما تكون دايره النقاب كامله، ما عارفين شكون اللي جالس، d'accord. المهم هادي والله اعلم، وسولي على راسك. قال لك soyez à l'heure. اخونا هذاك اللي مولف يجي معطل، soyez à l'heure, ça sert à rien d'arriver au rendez-vous un petit peu en retard، ما يمكنش، d'avoir couru parce que vous aviez peur de manquer le rendez-vous، جاي كتجري خايف لي يفوتك ال rendez-vous، ولا d'arriver en sueur, tout essoufflé، جاي عرقان وكتنهج. Vaut mieux prendre son temps, arriver 15 à 20 minutes trop tôt. تجي بكري الله يرضي عليك، 15 20 حتى 30 دقيقة قبل l'entretien ديالك. Ça vous laisse le temps d'aller aux toilettes، حتى الا تزيرتي بغيتي ديرها تمشي لل toilettes, se laver les mains, boire un verre d'eau, s'installer et de respirer. جلس مع راساتك، شرب كاس الماء، respirer، عاود طلع على ال CV ديالك واش فيه شي حاجه نسيتيها. ايوا سيدي وسول الناس اللي تماني تا هما، d'accord. قال لك fais attention à la posture. Vous devez être droit. ال posture راه ماشي جالس انت في كرسي وانت مجبد ليا الرجلين، ولا جالس ومتكي وكدوي معاه. Ça, vous devez être droit. ملي كتكون جالس وانت droit، ça montre que vous êtes sûr de vous، واثق من نفسك، d'accord؟ ماشي انت جالس وانت متكي ليا في الكرسي. حاجه اخرى، faites attention، soignez votre poignée de main. La poignée de main، ملي تبغي تسلم عليه ولا عليها في l'entretien، ما خصهاش تكون ni trop molle، ماشي تسلم عليه وانت مرخي فنيان يدك بحال العجينه، ni trop dure، ماشي تسلم عليه تهرس ليه يدو. قال لك ça doit être ferme mais sans casser la main de votre interlocuteur. خصها تكون شويه مزيره ولكن ماشي عاوتاني تهرس ليه صباعو، غير شد مزيان وصافي وسلم عليه، d'accord؟ اخر حاجه، avoir une voix claire et forte. La voix ديالك خصو يكون كيسمعك، ماشي تكون كتهمس كدوي بشويه وغيبدا يدير l'effort باش يسمعك، يبدا يقول لك pardon، pardon، اشنو قلتي؟ غتعصبو، يقول لك d'accord، très bien، سير تنعاود نعيط. ولا تبدا تغوت وهو قريب لك، بينك وبينو متر ولا متر ونص وبدا تغوت. Donc claire، كتوصلو مزيان، d'accord؟ هادي في soignez votre image. ارا ليا دابا اغلبيه فين عندهم المشكل هي l'optimiste. الناس اغلبيه sont pessimistes. Soyez optimiste صاحبي lors de votre entretien et positif. وقول فراسك، dites-vous en entrant que vous allez réussir cet entretien. دخلتي ال salle اللي غدوز فيها l'entretien، قول مع راسك انا غنجح في هذا l'entretien، ماشي انت داخل وانت ما عارفش مرعود. Et calme-toi. Déjà راه باقي l'astuce ما عطيتهاش لكم، l'astuce راه مازال ما عطيتهاش لك. صبر، اللي عند niveau français صبر معايا، تبع وانا غنعطيك l'astuce، غير صبر. Donc dites-vous que vous allez réussir en entretien. قول مع راسك ان شاء الله انا غادي ننجح في هذا l'entretien، غادي نجيب هذا l'entretien. دير الثقه في نفسك، ما غتخسر والو، دير الثقه وسير. راه شكون اللي خاسر؟ هو اللي ما عمرو ما دار ال premier pas، كيبقى غير يقول ويه انا غنمشي، انا غنمشي. سير بعدا. Montrez aux interlocuteurs que vous savez ce que vous voulez et ce que vous valez. وريه بلي راك عارف شنو باغي l'interlocuteur ديالك، و عارف والقيمه ديالك، وريها ليه باش داكشي اللي شرحنا قبل، ال posture وب l'image ديالك كامله وكيفاش غتهضر معاه. Et autre chose، بين ليه positif، راه كتبان، d'accord؟ اخر حاجه، ne pas avoir peur de marquer le blanc. ما تخافش انك تماركي le blanc. دابا ملي كيمشي من ماش كيخاف يبوزي عليك شي question وتبدا تقول ليه تسكت. راه ماشي مشكل الا ماركيتي ال blanc. شنو هي الخايبه الا بديتي عليه je crois que؟ هادي كتبين لي انك ما واثقش من نفسك. احسن حاجه ديرها، قال لك سؤال، خذ واحد 5 ثواني، 6 ثواني، فكر مع راسك بشويه. Par exemple، pourquoi vous avez postulé au centre d'appel؟ Déjà, monsieur, vous devez savoir que moi, j'étais déjà à un poste similaire à celui-là. J'ai déjà travaillé en assurance parce que j'avais déjà l'intention de faire ce domaine. Vous voyez؟ يعني خديتي واحد 6 ثواني ولا 5 ثواني، فكر فاش غتقول لي، ما فيها باس. وحتى وسط les phrases، entre deux phrases ولا deux informations، الا بغيتي دير ال blanc، marquer ال blanc، y a pas de souci. غير هو ما تبقاش عليه d'accord؟ هادو اهم حوايج باش تخليك تنجح في l'entretien ديالك. دابا غندوزو للناس اللي عندهم ال français ناقص، الناس اللي عندهم français ناقصه بزاف. انا نعطيكم واحد l'astuce، كندوي على ال domaine des centres d'appel. بغيتي تنجح في centre d'appel، انا نوريك واحد l'astuce. اول حاجه بعدا، les centres d'appel كاينين جوج انواع. كاين centre d'appel اللي كتمشي ليه هما كيدوزو لك ال formation، هما على حسابهم كيدوزو لك ال formation. هاد الحوايج اللي غنقول لكم دابا. كيتبوزاو عليا pas mal de questions في هاد الحوايج هادو. الله يخليكم ركزوا معايا وفهموني، ياك؟ انا غنشرح لكم comment ça se passe في l'entretien. ملي كتمشي دوز l'entretien، مثلا في postulيتي في الانترنت ولا مشيتي حطيتي ال CV ديالك، راه كاينين جوج حوايج كاينين: يا اما غتمشي عند centre d'appel directement، يا اما غتمشي عند intermédiaire، وسيط، ولا bureau de recrutement. كيكونوا bureau de recrutement هو اللي كتمشي عنده، كتحط ليه ال CV، كيدوز لك l'entretien، ومن بعد كيقول لك اش غدير، واجي راه كاينه formation غندير لها مثلا 300 درهم، 400 درهم، 500 درهم، 600 درهم، peu importe، المهم من 300 وانت غطالع. مثلا كتكون فيها واحد 3 ايام ولا 4 ايام ولا السيمانه، غندوزو لك واحد ال formation ومن بعد ان شاء الله غندخلوك لل centre d'appel. هذا راه ماشي centre d'appel، غير فهمني، والاخرين يسمحوا لي، هادو الناس اللي غنقول عليهم هاد الهضره، هادو ce sont pas des centres d'appel، ce sont des bureaux de recrutement. وانا غنعطيك l'astuce باش تمشي وانت مرتاح. انت في الاول ناقص في ال français، ما تمشيش لل centre d'appel directement، فهمتيني؟ surtout les مدن الكبار بحال دابا كازا، انا عارف pas mal de bureaux de recrutement. سير عند les bureaux de recrutement. كتخاف من l'entretien، سير عند bureau de recrutement، دوز l'entretien، تتطلق فيه. دوز عنده l'entretien، غيقول لك شوف، ودابا انت دوزتي l'entretien ودابا خصك تخلص 300 درهم، ايوا وغندوز لك واحد ال formation وغندفع لك ال centre d'appel. نقول لي d'accord، très bien، انا راجع عندكم. هبط وما ترجعش، ولا قول لي انا غنفكر وما ترجعش. سير عند واحد اخر، bureau de recrutement اخر، دخل حتى هو، طلق فيه لسانك. هذه هي الطريقه باش غتطلق لسانك. قبل ما تمشي لل centre d'appel، سير عند les bureaux de recrutement، s'il vous plaît، c'est très important. والله الا نافعه هذه. سير طلق لسانك في les bureaux de recrutement. عطاهم الله، فين ما دخلتي كيقول لك راه خلص les formations. ما تخلص والو. غيقول لك présentez-vous، غيقول لك علاش اختاريتي les centres d'appel، غي pose عليك des questions. انت l'essentiel عندك هو تطلق لسانك تمايا. طلق عنده لسانك ومن بعد قول ليه تشاو تشاو وسير. عاوتاني تتولي ما تبقاش عندك هذاك الخوف من les entretiens. ارا برا ديك الساعه سير عند une petite boîte في centre d'appel، ما تمشيش عند centre d'appel كبير. الا مشيتي عند centre d'appel كبير راه كي exigeيو شويه، كيدوزو لك l'écrit وكيدوزو لك l'oral وكيدوزو لك deux entretiens. غيدوز لك l'entretien هذاك اللي مكلف بال recrutement وغيدخلك عند ال superviseur ولا ال manager ولا ال chef plateau، حتى هو غيدوز لك l'entretien ديال هذيك l'opération اللي غيشدك فيها. Donc s'il vous plaît، انا عطيتكم l'astuce. ضعيف في ال français، متوسط في ال français، خايف، غترجع بعد la vidéo الاولى اللي فيها les questions، انا موجدها لك. خذ les questions كاملين اللي كيتبوزاو، اغلبيه ديالهم، خدم عليهم مزيان، حفظهم. وخايف، خايف تهضر قدام ال public، غتمشي لل bureau de recrutement، طلق فيه لسانك، ما تعطيه حتى ريال، طلق فيه لسانك مزيان، تطلق مزيان عاد سير les boîtes. نتمنى انني نكون sincèrement شرحت لكم comment ça se passe. الا عندك des questions، راه كاينه انستغرام، كاين فيسبوك، راسلني في الخاص ولا خلي commentaire. تفاعلوا، les j'aime et les commentaires باش la vidéo تطلع ان شاء الله. دمتم في رعايه الله. الا خصكم شي حاجه، بغيتو une autre vidéo في هذا ال domaine هذا، قولوها ليا وغنديرها لكم. À la prochaine ان شاء الله.